يعم السلام والخير على بلدنا الغالي سوريا، ويخلص هالوباء هذا مشان العالم ترجع تنبسط وتفرح بهالعيد هذا. وكمان نحب نقول للعالم كل سنة وانتم سالمين وينعاد عليكم بالخير والصحة، وإن شاء الله بداية سنة جديدة للجميع. بتمنى أنه كافة الأراضي السورية ترجع لحضن الوطن، ويرجعوا كل الناس اللي مهجرة من سوريا يرجعوا لحضن الوطن كمان، وبتمنى الأمن والأمان يرجع لسوريا مثل قبل وأكثر. سوريا، سوريا الحبيبة، دائما نحن نتمنى نكون نحن دائما بخير وسلام، أمنيتنا أنه يفوت السلام لهالبلد وكل العالم يكون بخير وسلامة، معيده بخير وسلامة إن شاء الله على الجميع. إن شاء الله يرجع الأمن والأمان على كل الشعب العربي السوري، وإن شاء الله ترجع الأمور مثل قبل وأحسن إن شاء الله. إن شاء الله تكون سنة خير وعلى كل البلد والشعب، لأن الشعب كثير عانى، والله يفرجها إن شاء الله. أتمنى أنه ترجع سوريا مثل قبل وما يبقى فيها شيء. أتمنى الخير يرجع لسوريا مثل قبل ويعم السلام يا رب، وتكون سنة خير وسلام للجميع، ويعودوا المغتربين لسوريا. سوريا ما في منا ما في بعدها. بمناسبة العام الجديد نقول كل عام وأنتم بألف خير، والوطن وسيد الوطن وجيشنا البطل المغوار بألف خير، وسوريا والشعب السوري جميعا بألف خير. كل عام وقائد الوطن سيادة الرئيس بشار الأسد بألف ألف ألف خير، والجيش العربي السوري بألف ألف خير، والقيادة الحكيمة، والعام القادم إن شاء الله يكون في طياته الانتصارات والفرحة إلى الجيش ولسيادة الرئيس وللمقاومين، وترجع الجزيرة العام الجديد إن شاء الله، والفرحة تسر جميع قلوب السوريين في هذا العام. العام الجديد إن شاء الله تعود الأراضي السورية محررة بالكامل، الجزيرة السورية وكافة بقاع الأراضي السورية على يد جيشنا العربي السوري، ونبارك للعام الجديد لكل المواطنين العرب السوريين وقائدنا المفضل الدكتور بشار حافظ الأسد. الجزيرة السورية إن شاء الله إلى حضن الوطن في هذا العام المبارك، هذا عام النصر، عام الانتصارات، عام العفو العام، عام كل شيء بسوريا إن شاء الله يزدهر في هذا العام، وسوريا تزدهر بقيادة السيد الرئيس بشار حافظ الأسد. إن شاء الله هيك سنة خير مثل ما نكون شايفين إن شاء الله هيك، ودوما إن شاء الله هيك خير على الجميع، والله يحمي سوريا ويحمي جيشها ويحمي قائدها، وإن شاء الله هيك الأمور رايحة للأحسن. بعيد السيد الرئيس بشار الأسد وبعيد الشعب السوري يعني بكافة فئاته، ونقول لهم كل عام وانتم بخير، وعقبال كل سنة إن شاء الله، وإن شاء الله تكون سنة جديدة يعني خير على الجميع. نتمنى انه يكون الوضع احسن بكثير من قبل، ان شاء الله خير. ان شاء الله كل عام وانتم بخير لنا وللجميع ان شاء الله يا رب هيك، وللبلد لسوريا ان شاء الله يا رب. كل عام ونحن والشعب السوري كله بالف خير، وينعاد علينا وعليكم بالخير والبركة والصحة والعافية يا رب. كل سنة وانتم طيبين، وان شاء الله سوريا كلها طيبة.